أحداثه. وهذا القصيدة أهديها إلى كل نبلاء أبناء منطقة الجوف، وأقول استلم من شاعر يدعى نذير، من تحدى الجوف يبشر بالعدم، لاشتعل شعار فالجوف الشهيد، ديرة العزة الحرب وسلم، مركب مشرع على بحر غزير، فالمراجل والنخاوي والكرم ما تثنى عزمنا بيوم عسير، نارد الطولات وحنا بالقمم، لا وقفنا كلنا سيف شطير، دم شجاع له روايات وعلم وصفات البحر والموج الخطير، ابشري يا ديري في ساحة القلم، والرجال افعالها علم كبير، صيتنا معروف في كل الامم، ديرة ما ضرها هرج الحقيقة، كلنا عزم على وقت اللزم. سلامتكم.